نلف نلف وندور ونرجع لتجربة المطاعم. الصراحة ماكو أحلى من هاي التجربة. تشوفون هذا الطبق أغلب العراقيين يحبونه. وهسه تعالوا نسوي الحركة مالتنا، بس قبل كل هذا خلينا نشيل المايك عن هاي السكينة حتى نثبته هنا، وننزع النظارة ونطبقها ونخليها هنا. يلا نبلش. بس باوعوا لي جمال المنظر، الدولمة العراقية الأصلية. وهسه تعالوا نسوي هاي الحركة. انتم بس شوفوا لي الجمال، وين اخذك وين انهزم بيك، وين اخذك وين انهزم بيك. وهسه لازم نرش دبس الرمان. وهسه تعالوا نجرب. يا اخي الرز متشرب بالبهارات والليمون، يعني النكهة اللي بيها فد شي. واهم شي لازم يكون بالدولمه الضلوع. يا اخي الدولمه مو بس اكله، الدولمه قصة حب عراقية ملفوفه بورق العنب. هاي الدولمه يا اخوان بيها الرز، بيها اللحم، بيها اشياء محشيه، بيها الليمون، بيها البهارات، بيها الدهن، يعني مو وجبة دايت، يعني اذا اكلتها راح تزيد 20 كيلو. والله طعمها قاتل. ما انه انا مسوي رجيم خلاص انتهى الموضوع، اكسر رجيم واعيد حساباتي بالحياة. والله يا اخوان هاي الدولمه عظيمة، واللي مجربها من مطعم التراث اذا كان فرع السماوه او باقي الافرع اللي موجودة بباقي المحافظات خيطين رايه بالتعاليق.